السلام عليكم البنات، مرحبا بكم عندي في قناتي وقناتكم. هاد المره هاد الفيديو جديد ماشي الطبخ، جبت لكم وصفه ديال الكوماج اليدين الحامض والقهوه. غنحتاج واحد المعلقه ديال الحامض والقهوه، معلقه الحامض ومعلقه القهوه. وندمجو مع بعضياتهم. هاد الوصفه راه مجربه، كون ما مجرباهاش ما غاديش نقولها لكم. صافي غنبدا ندهن في يدي باش تحيد ليا الجلده الميته، تحيدو مشاك. عرفتي البنات مع العيالات مع الكوزينه تيد جافي تيمشكوا اليدين تيخسروا. هذا هو الدواء ديال اليدين الكوماج. ومني غنستخدم هذا الكوماج غنوريكم كماضه رائعه، كريم رائع. نبدا نحكو، ولكن نحكو ديكم بشويه بشويه باش تقشر الجلد، غير بشويه بالمهل. هنا غندير هاد الكوماج، تحيدو ليا ديك الجلده الميته، تحيدو المشاك، تحيد غنغسلها. ان شاء الله فيديو جديد اخر غنجيب لكم شي كريمه ديال الوجه. ها نتوما بعد ما غسلتها ونظفت يدي، انا غندهن بكريمه نيفيا رائعه. هذه اليدين معروفه، غادي بزاف مع نيفيا. صافي غنبدا ندهن في يدي بالكريم ديال نيفيا. عاد ما غادي نبدا ندهن تنسدها باش ما يدخلش البوماده البرد، كريمه البرد. هانتوما ندهن يديا مزيان، نحلها تاني وغنزيد شويه. هانتوما تندهن ما كيولاو رطبين. ثم تتسرح وتتحيد المشاك وتتحيد كلشي نيفيا. معروفه، ما حتاش نقولها لكم نيفيا، ولكن بشرط ديروا الكوماج. صافي انا كملت، ما نغسلش يدي هاد المره، غنخليها. الى اللقاء فيديو جديد ان شاء الله. لا عجبكم الفيديو ديروا لايك والاشتراك والجرس. الى اللقاء.